ويو واش صرا في ماكديدين واش صرا؟ ويو واش صرا في ماكديدين واش صرا؟ اجي نقول لك واش صرا، نسرين وزاكي في رحبه. ويو واش صرا، اجي نقول لك واش صرا. هادو تيكيات ماشي noir، نسرين حكمها الدمار. ويو واش صرا في ماكديدين واش صرا. سليمان شوفير مع عسكر سكارة ويزيد المنكر. ويو واش صرا، اجي نقول لك واش صرا. سعاد بيرة تقابل في الرجال واحد ما جاها للدار. ويو واش صرا في ماكديدين واش صرا. ويا ويو في ماكديدين واش صرا. ويا ويو في ماكديدين واش صرا. الشوافة زاد ما لاكار، حفظنا ربي انت ستار. ويو واش صرا في ماكديدين واش صرا. عمي الحد sécurité قرع جوي politique. ويو واش صرا، اجي نقول لك واش صرا. هادي ماما زوليخان لقاو الحنانة والثقة. ويو. زكي ما جبتش الخبز اليوم. الدقيقة الاخرى وتفكريني. إيه كون قلتي لي من قبل كنت نجيبو معايا في الطريق، لازم دوك نعيط له وسيد دسم لك في السبه encombrement circulation طوموبيل تشوفي. ça y est ça y est ça y est، خلاص خلاص خلاص، تاكلني انت نقول لك حاجة c'est bon، ما لازمش تفكر وحدك انت، كلش لازم نقولو انا. صباح الخير. سلام، واش نسربيو لخونا؟ هو الخزرة تاعو ما تعجبش. هذه اللي ما نحبهاش انا البطا. بصح تعرفوا، بالك تعرفوا. وين نعرفوا انا في المنام ما شفتوش. قهوة. بسم الله يا ربي. راك شوي يخزن فيا تقول لي دراهم هذا. اسمع بالك. المهم هاو كيفو كي المشتري روح demander من عنده شوفوا واش ياكل. ايه. ça va pas ولا؟ كيفاش؟ السيد وقف هنا. ايه. وعاود راح، لو كان دخل قعد معليش انا نروح ليه، جا لهنا وعاود راح ما جاياش. صح يقولوا ال client est roi، صح واحد ما قال لك بلي نخدم عنده، وزيد هذايا انا ماشي تاع اللي نزربي له، انا شريف، انا نرخص بعمري ولا. شريف واش بدلت اسمك نتايا؟ لا لا حنا مش شرفه حنا. دوختني واش معناتها؟ ما دوخي ما والو، شوفي يعني حنا جدودنا كاع هكا، حنا كيما نقولوا c'est des nobles، حنا ما عندنا كاع واش ما هنا كي la famille كاع. والله ما وليتها علاش؟ تحبي تشوفيها؟ اه. نديرو l'affaire انا وياك. اه. سربي له ونوريها لك. باش مازال يخزر فينا هذا السيد هذا، اسمعي بلا قلعة على وجهك، باش ما. خويا واش نجيب لك؟ double ماكديدين poulet ولا كازوزه صغيرة كبيرة؟ يا ما حابش على بالك. شوف واش نجيب لك، باللحم بالمرقاز بال poulet. ما كاش la commande تحب؟ اسمع اروح دي la commande تاعي، ما قال ما يحبش ننسى هذايا. شو اللي ما يحبش ننسى؟ ما يحبش ننسى، شتو نهضر معاه ويدير لي هكذا يشوف فيك واش حاب يقول. دوك نريقليها انا هكذا. حبيبنا قالت لك كاع واش عندنا، normalement دوك انت تقول لنا واش راك حاب باش حنا نجيبوا لك. ها؟ ايوا. ولا تلفت لك، كاين تصاور هنا تقدر تشوف توري غير بصبعك. ايوا ثاني شفت ما عندكش باش تخلص، ما كاش مشكل. حنا عندنا مثل يقول لك عند موح كول وروح، وعند زكي موح تزيد تبكي. اضحك شوية. لا سرقوك. شفت داولك الكابا عندك، تبحرت. ما قدرش يقولها. مات لك واحد في la famille الله يرحمه، الله يرحمه، الله كان ناس ملاح مش عارف ما وردش على كاس ما انت الراجل راح يغرق في دموع تاعو. تفضل خويا. ايه بالك يكونوا السيد شاف الماء زاد، وقيلا يكونوا جاتهم الحملة، ما يحبش الماء. هاك ما تبكيش، بالك تبكي. الخير، نهارك مبروك. سعاد، صباح الخير، كاش جديد؟ كاش جديد؟ لو كان نقول لك يا اختي نسرين، اليوم واش صرالي؟ جات ليا واحد المراة شابه، ضربه حطه، رفدت لك داك ال sac العزيز، بدات تتخير، رفدت الريحه، les boîtes تاع الماكياج، وزادت لك كريم. خلصاتك؟ عطاتني واحد الشاك، شوفي شحال شباب. ان شاء الله مديتي لها. وش بيه؟ على بالك باللي كاين واحد الجماعة راهم يدوروا هنايا، يترافيكو les chèques، يدوا بيهم، يقضوا بيهم، و le code تاعهم راهم هنايا. كاين ال numéro يبدا به ويكمل به، هاد les chèques مدرحين. ما شكيتش نسرين. انا نقول لك هاد المراة كانت ضاربه حطه، en plus انا حشمت منها. علاه حشمتي؟ واش حبيتيني نقول لها؟ وري لك وقتك. خلاص، توخدتي توخدتي. ها؟ توخدتي توخدتي، واش حنقول لك؟ توخدتي. هادو les chèques، عطيني، وريني، تشوفي، وريني. هذا هو ال numéro، ها. جيبي. هذا هو ال numéro اللي يبداو به ويخلص به. توخدتي يا سعاد. على بالك شحال شريت عليا؟ شحال شريت عليك؟ برديده. 10 ملايين. جازت. جازت. انا تاع صح ما. لا لا، ماشي حماره انت، فوق. طنها طنها انايا. والله العظيم. يا حبيب، علاش تبكي يا جارح؟ في والدك مات لك واحد من la famille؟ يسالوا لك دراهم؟ حالفين عليك؟ على بالي انت ماشي محل نهار ال fiançailles مات لك الماء. ايه، c'est pour ça كي جبت له كاس ما تفكر، بدا يبكي. انت تاني كيما انا sensible. الله غير كيما انت sensible، خرجت لبابا. سلام. لا لا، لاباس لاباس، ريح ريح الحاج، لاباس. صح سليمان يا ايوا تفكري الطابله هذه نلقاها بلا جافيل. زكي، وش هذا؟ وانا عرفت وش به. حجي، وهادي وش بيها تبكي تاني؟ المصيبة هذه مصيبة، هذا يكون هذاك المسلسل تاع الهنوتة هذاك، ياك خلاص هيا. الحمد لله. هذاك الشباب هذاك مات. مات في المسلسل؟ يولي. ها هو الحاج جاب لي ربي شويه. وهذا واش به تانيك؟ والله ما على بالي، من اللي دخل هنا كل ما سقسي يزيد لها فحمه في الكانون. هذا سو تكون جاتو ورقة تاع les impôts، على بها راهو يبكي هكذا الحاج. على والو راهم يبكيو يا سيدي. أوف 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 أوف. هذه حبيبتي سعاد مولات الحانوت، وانت كيف سماك الله؟ انا اسمي زكي جينيور. زكي؟ زكي جينيور. والله العظيم غير بابا اللي سماني هكا. او. زكي جينيور. قلت زكي جينيور. على بالك انا الشيء اللي ما فهمتوش كيف هذا واسمه زكي كيما انا، ما دخلتليش راسي. او غير انت واسمك زكي في هاد الدنيا، en plus واسمو زكي جينيور. معليش، يسمي روحه واش يحب، junior، senior، minime، cadet، زكي لا لا. déjà دي تاع junior اللي قلقتني شويه. واش بيها؟ واش بها junior؟ تحب يقول junior انا؟ قولي، ما نعرفش واش معناتها junior. جاب لك ربي نعرف، على انت تعرف واش حب يقول الشرفة وعندي هنا مارا. لا لا. يا اخي ناس رانا. لازم تلقى لي حاجة نتايا، خليني نشوفهم انا هادو شوية قرعجه. شكل تقرعجي تقرعجي على واحدة ولا؟ هيا راهم يهضروا، ما تقوليش. لا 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 لا، جميع هذو ما يحكوا على الدموع، واحد اللي عنده حلو المر يا جماعة. يا اخي دعمتو هذه، واش مازال سيدي؟ والله واش بيك انت تبكي ثاني؟ الاخر بام على بالناش، ما نعرفوش صح، هي راهي هناك ما صرالها. هي جات واحد المراة وطبعت لها شاك طابله، اي والله طبعت لها شاك حطبه. شاك مجرح. طبعا على بالك انا هاد العفاسي ما شكيتش يصراولي، نرد بالي كثر من اللي يلزم. انا تاني انا الاخر لا محيرني، ما عرفناش واش بيه، كل ما نهضر معاه يزيد يبكي. الصباح انت تهضر مع هادشي ما على بالكش واش بيه. مالكش تجي نهضر معاه سيدي يدير وانا نعطي له مشاور هاك غير. نقول لك كون نتراهنوا بلي انا اللي نهضروا. تهضريه؟ بصح توريني ديك الشامه. شوف نقول لك حاجة. هاد المرة لو كانت عمري لي القرعة وتجيبي لي طالع علاش هو يبكي. خلاص شوش لازم ندي هذا معايا. مالا زكي جونيور تعيش كمل لي الحكاية. ما طلعتش. الا بك على نسرين معليش راهي كي خوتنا. بابا راح الوهران باش يدير ال commerce وريح شهر، وواحد صاحبه كان مسكن عنده. يا زكي يا رحمة عطينا قهوة صاحبي. زوج قهاوي على الكيف كيما يحب الخاطر. هاي واش راه صاير؟ واش راه صاير يا زكي؟ واش راه صاير؟ وانا عرفت وانا عرفت ماني فاهم والو. الحاج حبيت نسقسيك. نعم. انا كنت صغير بزاف كي كان يجوز هذاك الفيلم تاع دالاس في la télé. جونيور هذا شكون؟ السيد اللي كان ساكن عنده بابا كانت عنده بنته بزاف شابه. وكانت تعشق في بابا. بصح بابا ما حبش، وتان ما كانت تحب بابا قبلت كل مرة الثانية. هذا حب ولا خليني؟ قلت لك سميه كيما تحبي. انا الشيء اللي ما فهمتوش علاش يقبلوا بهذا الشيء. واسمح لي نقول لك حاجة، هذه حكاية قديمة كنت علاك تبكي وغابن روحك. دوكا انت علاش سماوك زكي جونيور؟ نسرين يرحم بابك، على بالك كي طروشتيه خليه يحكي لنا. حبيت نعاونو السيد ما حبش يحبس من البكاء، حبيت نعرف. الله غالب بما كانت هابله عليه كيما كنت نقول لكم. اش كنت تقول لنا؟ وجدي دار لهم deux conditions. الاولى اما تقعد في وهران ما تجيش، والثانية تقعد في البلاد في الجزائر. كما كان يقول بابا الله يرحمه. عند روحه بابك الله يرحمه. هاك عند روحه بابا بسلامته. امرأة وحدة في كل بلاد خير من زوج نساء في دار وحدة. حب يقول يماه هي الأولى، سما زكي خويا. مليح هاوا. بصح نقول لك الصح من جهة زعما تشبه لزكي في التغنجيق في التجغبيل وفي البكاء، شبه له حبيبتي. في وقتنا كان يجوز واحد المسلسل واسمه دالاس. واش نقول لك هبلنا هذاك المسلسل هذا، لا خدمة لا خدمة، غير يبدا دالاس نبداو كامل نتجاروا. في دالاس هذا كاين واحد يسموه جون ايوينغ، باباو العمدة واحد l'acteur هاي يكون مات، يكون مات. هذا العمدة هذا جون ايوينغ عنده وليدو سماه جون. ما كاينش يعملوا باش احنا تاني نفهموا جون جونيور. صح كيما احنا نقولوا المازوزي الصغير. صح حب يقول واحد لما يزيدوا عنده زوج دراري الثاني يسميه جونيور في بلاصة المازوزي. هكذا هذه هذه ما باش يكون في عندكم يا جماعة. هذا وين فهمت كلمة جونيور. تحب نجيب لك الماء ولا ال jus؟ ما نحب لا ما لا jus. كي زكي بصح بقيتو مبرونشين معاه تقول كان نحكي لكم مانيش عارفاش. ياك قلت لك روحي سقسي امها علاش يسموه جونيور. مصباح ولا نحكيو معاه، يحكي على باباه، يحكي على يماه، يحكي على جداه. انتو لك عائلة تاع سبيطار يا اخوان. بالك جداه يحكي وسبحان الله عنده حاجة كيما انت، ما يحبش الماء، يحب ما يحبش ال jus ويتخبل في الخطرة. اسمع اسمع، انا بعثتك تسقسي واش يحب واش ما يحبش، بعثتك تسقسيه علاش يعيطوا له جونيور. دوك يهضر دوك السيد عطية شوية على بالك يهضر لي كلمة ويبكي باجا، واش حندير دوك يقول كلش. حبيبنا البكا خلاص، فهمتي؟ وبالك ما تزيدي انتيا تقولي إيه، خلاص دوكا تحكي لنا بلا بكا، les papiers كملوا. ايه. انا كبرت مع يما. باين. وبابا كان غايب، بصح كان كي خطر على خطره يجي الدار تطرطق بالفرحه. c'est normal، دايرها قد راسو. كان يحبني الله يرحمه. إيه، انت تاني تحشم تحمار على بالك. زكي. سبحان الله. كي سمعت بلي بابا مات الله يرحمه لحقت retard، وزادت ماتت يما، وقبل ما تموت خلات لي برية قالت لي ما تحلهاش حتى يولي في عمرك 30 سنة. قلتها لك retard خويا على بالك. والبارح درت 30 سنة. Joyeux anniversaire زكي جونيور. سنة حلوة، سنة حلوة، كمل. كانت تقول لي الله يرحمها الراجل ما يوليش راجل حتى يولي في عمره 30 سنة. وقالت لي هذاك النهار يلزمك تعرف كلش. ما تبكيش ما تبكيش. خلاص راك وليت راجل درت 30 سنة. يما حكات لي على كلش، وحكات لي علاش بابا سماني زكي جونيور. صح. كانوا عنده زوج نساء. الله اكبر. وعندهم في زوج ولد واسمه زكي. اما لا واحد junior واحد senior. فو باش ما يفيقولوش. هي بدات منا زكي ومنا زكي. كمل كمل بدات تحلى. انا كيف تحت البرية عرفت باللي عندي خويا واسمه زكي. انا نشوف زكي. احكم الطيارة وجيت direct. على سلامتك. ما طولتش. رحت للدار القديمة قالوا لي باعوها وشراو ماك ديني تاع خويا la star. ما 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 ما, ما تخلعنيش. ما تيتين. تيتين. زكي انت وقت الزيت. شبيك انت ça va pas هذاك الراجل ولا؟ لكن راني 27 شهر لداخل. شحال في عمرك عندك حبي قول؟ يقول 35 سنة. خلينا هذه الحكاية ما تجوزش علينا بالوقت. واسم. والله 35 ما نبانش برك، انا ما حسبتلكش الخميس والجمعة ولا جو وحبيبنا فهمتي دوك انت باش تكونفيرمي الحكاية كيما اللي لازم فيها راضية يعني محاينك. لا لا بصح نقول لك انت تحقق 100% قبل ما تخرج هذا الخبر كيما هذا ماهوش ساهل. قال لك زكي ما تفريها غير l'ADN. طول l'ADN خلينا دوكا على بالك ما تجي تجيب l'ADN غير confirmer. خويا وهران. وكان يروح لوهران باباك انت شفا هكا. ايه كان يروح. كان يروح من ذاك زعما نقولوا حنايا مرة في العام ولا يروح يطول، بصح غير يجي يجيب لي معاه les cadeaux وكدايا ويسقسيني على القراية. اش كان دايرها؟ حبيت نعرف حاجة انايا، انت كاش ما حاجة spéciale فيك؟ انا ما نحبش الشتا ثاني وما نحبش بوج غللو. الله اكبر. و des fois نولي مطنه. راك يا كيما الاخرانية عجبتني غير قعدت فيها. اما قالت لي انت فوتوكوبي تاع باباك. لا لا ثاني وعندها الحق. خونا ثاني يشوفوا تغللو هاي. يا برك ما تقوليش اسمه ما نحبوش. Voilà la preuve. بابا كان يقول لي حنا شرفه ويجي نهار اللي نفهم كلشي. سلمان الوشمه. ها؟ الوشمه انت ثاني قلت لي مقبله انا شريف، قلت له فاميلتنا كاع سلالة تاع شرفه، الوشمه اللي ما وريتهاليش عندك الوشمه؟ عندي. خويا العزيز. صح مش اوكي تقولي العزيز طلعت لي السكر. لازم تقبلها باك هذه حقيقة مرة بصح واش دير؟ وكيفاش دوكا كيف نفريوها؟ يروحوا تباوسوا صاي خوك قبل بها زكي ما تحبيش يكون عندك خوك، خفت يشاركك في ماركتين. وكي عندك جاي تسطالي هنا. لا لا يا خويا انا بالي بلي هاد الحانوت شراتو لي يما. ولا شريكه معاه. هذه شريكه ما كاينش كيف تدخل روحك. لا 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 اروح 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 منا اروح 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 اروح. بس عندك خوك اروح جيت تشاركني نسمع. لا مانيش رايحة نعطي هاد l'occasion. هاي والله اروح اروح. تعال نتباوسوا الاولى. ديري في وسطكم ديري نسرين ديري. هاي هاي. صاحبي يقول تشاركني. زكي اضحك زكي اضحك. وقتها تروح من وهران؟ ما نروحش. انا ما تروحش. ما يروحش واحد يضحك. نصطالي هنا ان شاء الله. Bien. انت تبان طمع اش كيت تعرف صلاح.